السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. المتتبعين الكرام، كيف دايرين؟ كنتمنىكم ان شاء الله تكونوا في احسن الاحوال. مرحبا بكم معايا في قناتكم اخبار دوجة وفيديو جديد. فكيف ما كنعرفوا جميعا، فالفنانة الشعبية القديرة نجاة عتابو احتفلت ليلة امس بحفل زفاف الابنة ديالها سامية ديكوك وسط حضور مجموعة من الفنانين المؤثرين والمشاهير المغاربة. هذا حفل الزفاف اللي لقى تفاعل وإعجاب من المتتبعين بحكم أنه انتشر بسرعة عبر مواقع التواصل الاجتماعي. ولكن المفاجأة كانت هذا المساء من بعد ما استضفت قناة شوف تيفي واحد السيدة اللي كتقول على حسب التصريح ديالها بأنها الزوجة الأولى لزوج سامية ديكوك، وبأن عندهم جوج الأطفال، وأنها مازال على الذمة ديالو، بأنها تلقات واحد الطعنة الغدر من هذا الزوج اللي علمها بأنه غادي يسافر الأردن باش يدير واحد العمليه جراحيه من بعد ما اكتشف انه عنده سرطان المعده. وفي اللحظه اللي كانت كتبكي هي وليداتها على الزوج ديالها وكانت تدعي معاه بالشفاء، كتصدم ملي كتدخل لمواقع التواصل الاجتماعي وكتلقى الزوج ديالها معرس مع بنت الفنانه نجاة عتابو. الزوجه الاولى كتقول بانها ما عرفاش واش الفنانه نجاة عتابو عرفات هذا السيد بانه مجوج او لا. هذا سؤال طرحته الزوجه الاولى. الفنانه نجاة عتابو ولا الابنه ديالها لحد الساعه ما خرجوش حتى بشي تصريح او لو توضيح بخصوص الموضوع، ولكن الفيديو راه كاين في قناه شوف تيفي، يمكن لكم تسمعوا الحوار الصحفي ديال هاد السيده اللي كتقول بانها الزوجه الاولى ديال الزوج ساميه ديكوك.